عليكم خوتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ المهم خوتي، في هذا الفيديو ما كنهضرش معكم وسمحوا لي بزاف، خاص بالنساء. هذا الفيديو خاص بالنساء بوحديتهم. هذا الفيديو هذا كنبغي نهضر مع البنات وكنبغي نوريهم كيفاش يحددوا الحواجب ديالهم، حتى ولا كانوا مزروبين وجاتهم شي خريجه على غفله. المهم حاجه وحده اللي خصها تكون عندهم، واحد المكون اللي هو ساهل مهل. وما ينساوش ليا البريكي البنات، البريكي ما تنساوش ديما حطوه حدا راسكم، حتى ولا حطيتوه غير فوق الكوافوس حداكم، حطوا حداها هذاك المكون اللي غنوريكم دابا، اللي كنظن ان 70% من البنات راهم عارفينه. المهم البنات، ها نتوما كتشوفوا الميكرو بليدين ديالي، كنتمنى يكون عجبكم الحاجب. ها نتوما البنات شوفوا، عجبكم؟ يلا البنات شي لايك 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 لايك، الله يخليكم. المهم البنات، اول حاجه كنبغي نشكر الثاني، ماشي اول حاجه، ثاني حاجه، الاول حاجه راه قلت لكم هي تحديد الحواجب. كنبغي نشكر الناس الجميع اللي كتخلي لي التعاليق الزوينه وكتشجعني وكتدعمني، وكنشكر الناس بزاف اللي كيسمعوا الهضره ديالي وكيخليو لي الروابط ديالهم في لي كومونتير. المهم الاخوان، غنقولها لكم دابا وغنعاودها لكم في الاخر البنات. المهم ما تنساوش تخليو الروابط ديالكم وتدخلوا عند بعضياتكم. الا ما دعموناش القنوات الكبار غندعموا بعضياتنا، وان شاء الله الرحمن الرحيم ربي ما غيخيبناش، كلنا غنطلعوا القنوات ديالنا. واللي كيتمنى شي حاجه في خاطرو ربي غيعطيها ليه وغيساعدو فيها. شوفوا، خذوا الموضوع ببساطه وما ديروش واحد فكره البنات، ما ديروش بالكم مع استوديو يوتيوب كل ساعه طلعوا على استوديو يوتيوب، راه كيحمق شويه. نساو استوديو يوتيوب، خدموا على الشروط وخدموا على السويب بالنافيغاتور بريفي، وكونوا واثقين غتطلعوا القنوات ديالكم ان شاء الله الرحمن الرحيم. المهم البنات، كنأكد عليكم، ها نتوما شوفوا الحاجب ديالي كيبان محدد مصايب. هاد الحاجب البنات ما فتش فيه دقيقه واحده، ها نتوما غادي تشوفوا كيفاش. اجيو معايا البنات على بركه الله، نبداو الطريقه ديالنا كيف ما كتشوفوا. ها نتوما انا حجباني البنات، ها هما راه كبار، ما قطعين لا بنمقاس لا بوالو، يعني اصلا البنات راه ما كنضربش فيهم بزاف، زعما ماشي كنحيد فيهم بزاف. المهم كنتمنى من الله سبحانه وتعالى يعفو علينا، مابقاوش نقربوا ليهم كاع. دابا غنبداو الطريقه ديالنا كيف كتشوفوا البنات. عندي القرنفل البنات، كتطلق واحد داك الحرق ديالها، هو اللي كنطراسيو به الحجبان ديالنا. كتعرفوا بان القرنفل راه فيه واحد الزيوت اللي كيسميوها زيوت الطياره، واحد الزيوت اللي مفيده بزاف. لابو ديالنا هي كتنشف حقيقه، ولكن البلاصه اللي كتكون خاويه لينا في الحجبان راه كتزيد تطلع فيها الشعر، يعني كتعاوننا بعض الخطرات. كيف ما كتعرفوا بان الحجبان راه كيخواو، يا اما كيخواو من الفوق اولا كيخواو من هنا من التحت، ولا بعض الخطرات كيخواو من الوسط كاع. الحجبان منه كيقول لك اجر ومنفعه. المهم البنات، كتراسيو بالقرنفل، منها كداويو الحاجب ديالكم وكتحفزوا الجلد ديالكم باش يتحلوا دوك المسامات ويطلعوا لكم شعر جديد، ومنها كيعطيكم واحد الجماليه للعين، كيحدد الحاجب مزيان مزيان. المهم الطريقه اللي هي سهله، غتكون معروفه عندكم ومعروفه في اليوتيوب، وكاينين البنات اللي باقيين ما عارفيناش وما كيزعموش عليها. المهم البنات، قبل ما نبدا الطريقه كنبغي نقول لكم بان اللهم القرنفل ولا هادوك لي كرايون البنات، لي كرايون البنات ديال الحجبان راه ماشي كلهم كيكونوا زوينين، حتى ولا شريتي الكرايون داير حتى ل 80 85 درهم، حيت اغلى كرايون كيدير 100 درهم او 99 درهم. هذه بلا ما يغشكم شي واحد، كاينين ماركات بلا داعي لذكر الاسماء، انا كنت كناخذهم انا منهم. المهم هذوك لي كرايون البنات راه كيف الا كان الكرايون كيتنجر، يعني راه كيجمع ميكروبات. تخيلوا معايا كتنجربوا كرايون بجميع لي كولور كيتخمج، وهذاك الكرايون عاوتاني كيضيع. القرنفل راه ما كيضيعش البنات، ما كيحيي، كيلصق حتى كتغسلوه، ملي كتغسلوه ما كيبقاش هابط معكم داك الحرق ديالو. المهم كيحدد العين وكتهناو من ديك الجلاخ ديالو وداكشي كامل. لهذا حاولوا تفاداو البنات لي كرايون، ناخذوا غير قرنفل اولا الزيت ديال القرنفل، عاود نديروه حتى هو في الريسين ونمشطوا فيه حتى الشفار ديالنا، راه حتى الشفار ديالنا كيزيدوا تبارك الله يطوالوا، كيزيدوا يخلفوا لينا. طولت عليكم بزاف، اجيو معايا على بركه الله. غنحتاجوا قرنفل وغنحتاجوا بريكه، غادي نحرقوا القرنفله ديالنا مزيان مزيان. هانتوما كتحرقوا هذيك النباته ديال القرنفل البنات، صافي كتخليوها حتى كطفى. صافي كطفى البنات، وكنبداو نحددو بسم الله. كتبعوا الحاجب البنات بالفورمه اللي بغيتو،
هو كيزيد يعاونكم، يسهل عليكم. دابا البنات انا غادي نطراسيهم معكم وما غادي نشطهم ما والو، غادي نطراسيهم عادي بحال الا خارجه ومزروبه. حتى هاد القضيه كلنا كتوقع لنا البنات، كنكونوا مزروبين كنبغيو شي حاجه اللي تسهل علينا بالخف. هاد البوله مش على شويه وساهل البنات في التحديد ديالو ديال الحاجه. وحتى الا زدتو حتى في الطول ديال الحاجب ما كيبانش العيب. نعاودو نحرقوها. ملي تقاد داك الحراق ديالها البنات عاودو حرقوها ماشي مشكل، هي نفس الحبه تقدروا تخدموا بها الحواجب بجوج زعما ماشي. صافي هنا كنكون حصلت على الفورمه اللي بغيت وفي ظرف ديال دقيقه واحده. هانتوما البنات كتشوفوا. المهم البنات دابا راه غير خفيف ظريف، هانتوما كتشوفوا معاكم ها هما الحجبان، يعني عطاو واحد اللون اللي واضح وباين وكيبان لكم الحاجب بانه محدد مطراسي مزيان. ماشي بالشرط انني حتى ندير ليه الكرايون اولا نكون مزروبه. وكيما كتعرفوا ملي كتبداو تراسيو بالكرايون غير كتجروا بلا بغوص ديال الحاجب كيتطلع لكم الجبهه. وبعد الخطرات كتكونوا دايرين المكياج، كتكون المكياج وما كيحيدش هذاك التراس كيمرمدكم كامل، خصوصا الا كنتو خادمين الهايلايت اولا خدامين بالبودغ. كيف ما كتعرفوا البودغ الا مشات تضرب على الوجه ما كيبغيش يعاود عاوتاني تزيدوا تريباريو فيه، يعني ضروري ما كيبقى الوجه مبرق عنينا. هذه هي الفكره ديال اليوم. نتمنى يعجبكم الفيديو. لي لايك البنات، الله يخليكم ساعدوني باش تزيد القناه لقدام، وما نساوش دعم القنوات الصغرى. هذه اهم حاجه كنبغي نشير ليها البنات في القناه ديالي وفي الكومونتير اللي كتخليو ليا. الله يخليكم البنات، الله يخليكم الاولاد اصحاب القنوات الصغرى، دعموا بعضياتكم، تابوناو عند بعضياتكم. ولا شفتوا شي تعليق مثبت دخلوا عنده تما ديروا التبادل، راه ما كاين حتى شي اشكال، انت ما غتخسر والو. هذاك الانسان اللي غيتابونا عندك ما غادي يخسر والو. الا درتي ابوني واخا تكون عندك غير 5 ميغا ودرتي بها ابوني ما غادي تدي ليك والو. اهم حاجه هو نعاونوا واحد يعاوننا ونطلعوا القنوات ديالنا. خليتكم على خير.